في حالة كان ضد بين جوج ديال les GPU، فراه GPU اللي كتكون قريبه لل user ولا الكمبيوتر فراه هي اللي كت appliqua. مثلا عندي انا واحد ال GPU، مثلا هاد ال GPU هادي م appliqué انا واحد ال GPU au niveau ديال ال domaine كامل، كدير ليا ريموف سي ام دي، يعني هاد الناس كاملين اللي في ال domaine ما عندهمش الحق يستخدموا ال CMD. وجيت مثلا انا لل sales هادي وكريت فيها واحد ال GPU واحدة اخرى ودرت فيها configurيتها باش كتسمح لينا باش نستخدموا ال CMD. يعني هنا ال domaine كامل كاينه فيه مثلا ال domaine كامل عندي واحد ال GPU، عندي واحد ال GPU، هاد ال GPU م appliqué على au niveau ديال ال domaine كامل. هاد الناس كاملين ما عندهمش الحق يستخدموا ال CMD. وجيت انا لهاد l'unité d'organisation وكريت فيها واحد ال GPU كتسمح ليا باش نستخدم ال CMD. يعني القاعدة اش كتقول لك؟ كتقول لك ال GPU اللي م appliqué اللي قريبه لل user ولا ال configuration هي اللي كت appliquer. يعني ال GPU اللي كتكون قريبه لل user ولا configuration هي اللي كت appliquer. يعني في هذه الحالة عندي ال OU هي اللي تربح ال domaine. يعني هاد allow، يعني الناس ديال ال sales هادي عندهم الحق يستخدموا ال CMD. هادشي كندويو في ال default par défaut، هادشي par défaut. mais انا بغيت مثلا واخا هاد l'unité d'organisation عندها واحد ال GPU كتسمح للناس ديال ال sales يستخدموا ال CMD، نقدر انا بغيتهم انا ما عندهمش الحق انا يستخدموه، نقدر نجي لهادي واحد ريموف سي ام دي وندير على bouton 3 وندير ليها appliquer ولا enforced. En anglais غتلقاو واحد l'option سميتها enforced، ولا نجي ندير هنا appliquer. يعني هنا هانتي كتلاحظوا انا ولا فيها واحد القفل، يعني هنا ماشي مشكل. هنا بحال كتقول انا ماشي شغلي ان ال GPU غادي تكون تحت، انا كندير ريموف سي ام دي صافي غادي ت appliqua على ال domaine كامل. وكاين واحد القضية اخرى سميتها ال policy order. مثلا انا يعني كيكون عندك des GPU par exemple، كاينه واحد ال GPU كدير ريموف سي ام دي وكاينه واحدة اخرى كدير allow CMD مطبقين على نفس ال OU. مثلا عندي هنا هاد الناس ديال ال sales هادي دير فيها هنايا واحد ال GPU كتسمح لي باش نستخدم ال CMD، ونجي مثلا اخرى وندير هنا ريموف سي ام دي. انا حيت هنا déjà وحده كاينه، انا غادي ندير واحد القضية اخرى، ندير لي ريموف بحال هادي ربطتها هنايا. يعني كتلاحظوا هنا هي هاد ال GPU هادي، هاد l'unité d'organisation فيها deux GPU، وحده كتسمح ليا باش نستخدم ال CMD ووحده كتمنع ليا نستخدم ال CMD. في هاد الحالة شكون اللي غادي يغلب؟ كتجي لهنا لهاد ال sales هادي كت cliquer على l'unité d'organisation، اش كتلقى؟ كتلقى هنا واحد ال order، هادي هي اللي كتسمى بال policy order. يعني هنا اللي كتكون هي الاولى هي اللي كتغلب. علاش؟ حيت l'application ديال GPU كيطبق من هنا من التحت هو طالع، غادي يجي اول وحده اللي تطبق هي هاد ريموف سي ام دي ابليكات، من بعد كتجي كتلقى allow CMD، يعني allow CMD غادي تبقى.